اليوم نهار فرحه سي علي، اليوم l'anniversaire تاعك. تفضلوا اما الجماعه، يا خويا قال لك لازم نقاسموك هذه الفرحة على وزن على انغام سي بوعلام. بوعلام خيرنا انغام جميلة وجميلة جدا. هذه اديها له ملها هنا، تعطيها البوحنيكه. لا. هذه كاطو تاع وندر فود، الشوكولا كاع باللوز. لا ما نعطيكش، خلاص هذا ما ناكلش انا ريجيم. لا لا، يعطيكم الصحة على كل حال. كاع الناس اللي بعثت. شكروا مهدي وندر فود. وندر فود نشكروها يا خونا مهدي، درت لنا كاطو ما شاء الله، هكذا توبليجينا نجيو نشريو من بعد كاطو هايل. هم داروا لك موسيقى تاع الشيخ عمر الزاهي، سنة حلوة. امين، الله يرحمه، الله يجعله فرجك يوم القيامة. الله يجعله في الجنة. بصح لو كان جبت الموس تقسم ولا الموس تقسم ومن بعد واحد تخبي عليه. تخبي عليه. يعطيكم الصحة كي اللي دار هذا واسمه مؤمن. لا، مهدي مهدي. مهدي مهدي يعطيه الصحة، وانتم اللي ديقانا اللي جات من عندك ومن عند جماعة الهداف يعطيهم الصحة en présence de حبابنا والناس كاع اللي يتبعوا الهداف يشاركونا ويعطيهم الصحة. نجمو نغلطوا bien sûr، mais il a toujours كلمة الحق وفي مصلحة الرياضة الجزائرية، ال football en particulier، في مصلحة وطن ديالنا العزيز. هذا هو. بارك الله فيك سي علي. نشكروا السي علي بمناسبة عيد ميلاده، وما قلناش كلمة على السي عبد القادر ظريف رحمه الله عليه. Ah, سي عبد القادر، c'est un homme mythique. C'est une icône du football algérien. ربي يرحمه. Icône، وكما قال علي وكان عنده هذوك les milliards، كان بالك الحق. علي، bon anniversaire خويا، ça fait plaisir. الله يحفظك. Toujours un plaisir de travailler avec toi. يعقوب 100 سنة ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. الله يحفظ لك الدراري. امين ان شاء الله. العائلة كامل. ان شاء الله. C'est ça, c'est ça. زوجه. De toute la famille. لا، داخله فيها الزوج. إيه صح. نتمنى لك d'autres succès ان شاء الله، وان شاء الله ان شاء الله، ان شاء الله تزيد تعمر معنا هنايا. لا لا، ان شاء الله. احنا كي نخدموا ب équipe professionnelle و solide وبالنيه صافي، مع كيما واحد الوقت كاين جماعة تمشي مع حزب fédération هذه واخرين يخدموا مع fédération، حنا ما نخدموا مع حتى fédération، حنا نخدموا مع الجزائر. عندنا 10 سنين ونبوزيو هاد les problèmes، وان شاء الله. ان شاء الله تتسقم. الان بدات، انا اظن ان هناك بوادر لمحاربة الفساد ان شاء الله.